السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتاتي في الله، جيتكم اليوم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبوكم بعض مشترياتي. الجزء الثاني لرمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا ونصومه احتسابا لله، وهذا الشيء الا شيء زيادة الصح في ذكر الله والصيام، صيامنا نصومه صح ربي سبحانه. نبداو على بركة الله، هذا الا من فضل الله ونحمدوه ونشكروه على كل شيء. انا كنت شريت هادو الطويجنات اللي عجبوني بزاف، شريتهم هكا جايين صغار، كنت شريت زوج. عاملك اذا راهم يبانوا لكم، ها شريتهم هادو ب20,000 الطويجن. تقدري تحطي فيهم كي تكون عندك حاجة كمية قليله تسربي فيهم، كي تكون عندك شوية je sais pas اللحم الحلو ولا قعد لك من البارح وسخنتيه تبريزونتيه فيه هكا صحن شباب صغير، تقعد لك الماكلة ديريه في فريجيدار فيهم، عندها بزاف استعمالات، وان شاء الله نديرو فيهم وصفات باذن الله. عجبوني بزاف بهذا الشكل، شوفي شغل un papillon جايين ovale. شريت زوج 20,000 للواحد. وكنت شريت هادو الكيسان كانوا en promotion 40,000 للستة، هاملك فيهم كل قطرات تاع الماء، هاملك ان شاء الله يكونوا باينين. هام خواتاتي فيها كي شغل تشوفي قطرات تاع ماء. وكنت نحوس لهم على قرعه، درت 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 ما لقيتش. en fin de compte لقيت هذه القرعة كانت فيها des traits rouges. كي حكمت هذيك les traits لقيتها شغل هذاك ال trait يقدر يطير، مسيت هكا بان لي طير. شريتها ب 40,000، جيت للدار غسلتها، طيرت كامل هذاك الصبيغه اللي كانت من الفوق، ولات assortie مع الكيسان. voilà، حتى هي جاية gris clair وفيها هذوك القطرات تاع الماء، هامليك وجاية شابه على حسابها، نفس الزجاج يشبه كيف كيف لبعضو، هامليك هكا. ولا عندي service à eau ب80,000. كنت شريت، انا قلت لي مالا نستعملها في طاولة رمضان هذه les jus، ولا ندير معاكم عصائر naturels في رمضان ان شاء الله صحيين، وندير هادو الكيسان. وشريت لهم مغارف، هادو تاني كانوا promotion. شريت مغارف فيها 6 مغارف à soupe، 6 فراشط و6 مواس و6 مغارف à dessert. تاني فيها جايين blancs وفيها كل قطرات تاع الماء، هامليك ان شاء الله يكونوا باينين. هامليك qualité بزاف شابه، made in Germany. كانوا تانيك promotion، كانوا ب180,000 وقيل ولا ما sais pas شحال كانوا، ورجعوهم 90,000. شريتهم ب90,000، فيها 24 بياسه. كنت شريت تانيك خواتاتي في الله هادو porte-gâteau، coupe-gâteau مع porte-gâteau جايين على شكل كيكة، هايليك كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف شابه présentable، تقدري تحطيها قدام ضيافك، تقدري ديريها في les anniversaires. هادو كنت شريتهم ب100,000 هكا زوج. شريت هادو cuillères تاع les desserts، عامليك فيهم هكا des cœurs و des cerises هكا comme un cœur. وكاين ما لقيتش، كانوا قعدوا غير 3، زدت وحده هكا carré، c'est pas grave. تانيك شريتهم هادو ب5000 الوحدة. وكنت شريت هادو كيسان لاتاي خواتاتي في الله، عجبوني بزاف، هامليك شوفوا بزاف هذا ال dessin شباب، comme une dentelle منا وفيه fleur هكا في الوسط. هادو شريت 6 ب60,000. هامليك شوفي اختي. وباذن الله راني نحوس لهم الطباسه les sous-tasses تاعهم هكا في transparent ولا في ال rose pâle باش نديرهم معاهم. انا نحب كاس لاتاي بال sous-tasse. شريت تانيك هادو، كيما على بالنا في رمضان عندي هكا four تاع les desserts بصح كامل كبار. Alors لقيت هادو هكا شوية صغار في رمضان. شتو كيما تعرفوا ما تقدريش تاكلي مور الفطور زعما حاجة كبيرة، كيما هكا pour les salades de fruits ولا flan ولا يكون هكا صغير cute تقدري تاكليه. Alors شريت هادو في ال rose pâle، rose clair. هامليك شريت هادو فيهم 6. هامليك اختي كانوا كاينين هكا في ال rose وفي ال bleu. شريت 6، دوك نوريكم ال bleu وفي الموف، فيها 3 couleurs. هامليك هم في la boîte هم دايرين هايلي. انا شريت هذا ال rose وكاين في الموف وكاين في ال bleu هذا. هاهم ان شاء الله يكونوا باينين. لا شريتهم هادو 6 ب50,000. وفي الاخر شريت هادو الكيسة اللي عجبوني بزاف تاع قهوة كحلة. في رمضان انا لا استغنى عليها، قهوة كحلة مور الفطور. فيها زوج هكا comme un cœur، هايليك تحطي فيها café noir. هادو شريتهم هكا زوج ب80,000. هادو هما مشترياتي خواتاتي وحباباتي في الله. ان شاء الله يكونوا عجبوكم، وكل وحده والذوق تاعها، كل وحده والامكانيات تاوعو. انا باش نشري هكا دائما تلقايني ندير genre ندير شحيحة ولا حصاله، كل واحد كيفاش يقولها. دائما كي تقعد لي ديك 20,000 50,000 مرات نفضل من مصروف ونخلي فيها، كي نطم هذيك 300 400 نطم هذيك la somme نخرج نشري واش نستحق هكا صوالح à chaque fois حاجة à chaque fois حاجه. ما تجي تدور عليك العام وتلحقي رمضان ولا تلحقي اي مناسبة ولا يكونوا خاصينك اشياء، تكوني عندك هذيك la somme اللي تقدري تفرحي روحك بها. وما نظنش كاين مراة ما تفرحش بهادو الاشياء هادو الماعن. وان شاء الله ربي يطعم كل وحده ويرزق كل وحده. وفي الفيديو القادم ونتمنى من خواتاتي يديروا abonner وديروا j'aime للفيديو هكا باش تستمر القناة، واي حاجة نشريها نشاركها مع خواتاتي في الله، واي وصفه نتعلمها نشاركها مع خواتاتي في الله. وفي الفيديو القادم باذن الله، ومع السلامة، والصلاة والسلام على اشرف خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.